سكنت لموتك ضجة الأصوات، مذ أن دخلت لعالم الأموات. الموت حق والحقيقة مرة، قلنا بموتنا عظيم عظات، قلنا بموتنا عظيم عظات. هي سكرة لم ينجو منها أحمد، فمن الذي ينجو من السكرات؟ لكن عزاء المؤمنين بموتهم نقي الكريم بواسع الجنات، لقي الكريم بواسع الجنات. من الصلوات والرحمات، إنا لربي راجعون ووعده حق بأن نحيا بعيد مماتي، حق بأن نحيا بعيد مماتي. فالصابرون أجورهم إن أظهروا لله حسن ثبات، القلب يحزن والدموع غزيرة، لسنا نقول سوى الرضا بالآتي. من مضغة فكيف لمضغة من قوة في هذه اللحظات؟ دمعت عيون رسولنا وحبيبنا، لا تلومونا على الدمعات. وشهودها والله فوق مئاتي، ذكر لها قد ذاع عند وفاتها، والكل يذكرها بخير صفاتي. لسنا نزكي جدتي فحسيبها، ربي العليم بصادق النيات. فبخل لمن قد مات لكن ذكره حي، لعمري تلك خير حياتي. ما مات من يدعو له أبناؤه، يجود بالإحسان والصدقات. يا رب فاجعل برهم في جدتي أضعاف ما قد كان قبل مماتي، أوصل إليها برهم وصلاحهم حتى تسر بهم
على العرصات. لسنا نزكي جدتي فحسيبها ربي العليم بصادق النيات. فبخل لمن قد مات لكن ذكره
حي لعمري تلك خير حياتي ما مات من يدعو له أبناؤه يجود بالإحسان والصدقات يا رب فاجعل برهم في جدتي أضعاف ما قد كان قبل مماتي أوصل إليها برهم وصلاحهم حتى تسر بهم على العرصات. أنتم شهود الله ذا
وشهودها والله فوق مئاتي، ذكر لها قد ذاع عند وفاتها، والكل يذكرها بخير صفاتي. لسنا نزكي جدتي فحسيبها، ربي العليم بصادق النيات. فبخيل لمن قد مات لكن ذكره حي لعمري، تلك خير حياتي. ما مات من يدعو له أبناؤه، يجود بالإحسان والصدقات. يا رب فاجعل برهم في جدتي أضعاف ما قد كان قبل مماتي. أوصل إليها برهم وصلاحهم، حتى تسر بهم على العرصات. القلب يحزن والدموع
وزيرة لسنا نقول سوى الرضا بالآتي من مضغة قلبي فكيف لمضغة من قوة في هذه اللحظات دمعت عيون رسولنا وحبيبنا لا تلومونا على الدمعات أنتم شهود الله ذاك عزاؤنا وشهودها والله فوق مئاتي ذكر لها قد ذاع عند وفاتها والكل يذكرها بخير صفاتي لسنا نزكي جدتي فحسيبها ربي العليم بصادق النيات فبخل لمن قد مات لكن ذكره حي لعمري تلك خير حياتي ما مات من يدعو له أبناؤه يجود بالإحسان والصدقات يا رب فاجعل برهم في جدتي أضعاف ما قد كان قبل مماتي أوصل إليها برهم وصلاحهم حتى تسر بهم على العرصات على المصاب بشارة
فيض من الصلوات والرحمات. إنا لربي راجعون ووعده حق بأن نحيا بعيد مماتي، حق بأن نحيا بعيد مماتي. يوما يوفى الصابرون أجورهم إن أظهروا لله حسن ثباتي. القلب يحزن والدموع غزيرة، لسنا نقول سوى الرضا بالآتي. من مضغة قلبي فكيف لمضغة من قوة في هذه اللحظات. دمعت عيون رسولنا وحبيبنا، لنا تلومنا على الدمعات. أنتم شهود الله ذاك عزاؤنا وشهودها والله فوق مئاتي. ذكر لها قد ذاع عند وفاتها والكل يذكرها بخير صفاتي. لسنا نزكي جدتي فحسيبها ربي العليم بصادق النيات. فبخيل لمن قد مات لكن ذكره حي لعمري تلك خير حياتي. ما مات من يدعو له أبناؤه يجود بالإحسان والصدقات. يا رب فاجعل برهم في جدتي أضعاف ما قد كان قبل مماتي. أوصل إليها برهم وصلاحهم حتى تسر بهم على العرصات. لقيا الكريم بواسع الجنات.
وتابي مقتولا عظيم عظاتي ولنا بموتنا عظيم عظاتي للصابرين على المصاب بشارة فيض من الصلوات والرحمات إنا لربي راجعون ووعده حق بأن نحيا بعيد مماتي حق بأن نحيا بعيد مماتي يوما يوفى الصابرون أجورهم إن أظهروا لله حسن ثباتي القلب يحزن والدموع غزيرة لسنا نقول سوى الرضا بالآتي من مضغة قلبي فكيف لمضغة من قوة في هذه اللحظات دمعت عيون رسولنا وحبيبنا لا تلومونا على الدمعات أنتم شهود الله ذاك عزاؤنا وشهودها والله فوق مئاتي ذكر لها قد ذاع عند وفاتها والكل يذكرها بخير صفاتي لسنا نزكي جدتي فحسيبها ربي العليم بصادق النيات فبخل لمن قد مات لكن ذكره حي لعمري تلك خير حياتي ما مات من يدعو له أبناؤه يجود بالإحسان والصدقات يا رب فاجعل برهم في جدتي أضعاف ما قد كان قبل مماتي أوصل إليها برهم وصلاحهم حتى تسر بهم على العرصات فمن الذي ينجو منها
سكراتي لك العزاء المؤمنين بموتهم لقيا الكريم بواسع الجنات لقيا الكريم بواسع الجنات للصابرين على المصاب بشارة فيض من الصلوات والرحمات إنا لربي راجعون ووعده حق بأن نحيا بعيد مماتي حق بأن نحيا بعيد مماتي يوما يوفى الصابرون أجورهم إن أظهروا لله حسن ثباتي القلب يحزن والدموع غزيرة لسنا نقول سوى الرضا بالآتي من مضغة قلبي فكيف لمضغة من قوة في هذه اللحظات دمعت عيون رسولنا وحبيبنا لا تلومونا على الدمعات أنتم شهود الله ذاك عزاؤنا وشهودها والله فوق مئاتي ذكر لها قد ذاع عند وفاتها والكل يذكرها بخير صفاتي لسنا نزكي جدتي فحسيبها ربي العليم بصادق النيات فبخل لمن قد مات لكن ذكره حي لعمري تلك خير حياتي ما مات من يدعو له أبناؤه يجود بالإحسان والصدقات يا رب فاجعل برهم في جدتي أضعاف ما قد كان قبل مماتي أوصل إليها برهم وصلاحهم حتى تسر بهم على العرصات Oh.
صوتك ضجة الأصوات، مذ أن دخلت لعالم الأموات. الموت حق والحقيقة مرة، ولنا بموتانا عظيم عظات، ولنا بموتانا عظيم عظات. هي سكرة لم ينجو منها أحمد، فمن الذي ينجو من السكرات؟ لكن عزاء المؤمنين بموتهم، لقيا الكريم بواسع الجنات، لقيا الكريم بواسع الجنات. للصابرين على المصاب بشارة، فيض من الصلوات والرحمات. إنا لربي راجعون، ووعده حق بأن نحيا بعيد مماتي، حق بأن نحيا بعيد مماتي. يوما يوفى الصابرون أجورهم، إن أظهروا لله حسن ثباتي. القلب يحزن والدموع غزيرة، لسنا نقول سوى الرضا بالآتي. من مضغة قلبي فكيف لمضغة من قوة في هذه اللحظات؟ دمعت عيون رسولنا وحبيبنا، لا تلومونا على الدمعات. أنتم شهود الله ذاك عزاؤنا وشهودها، والله فوق مئاتي. ذكر لها قد ذاع عند وفاتها، والكل يذكرها بخير صفاتي. لسنا نزكي جدتي فحسيبها، ربي العليم بصادق النيات. فبخل لمن قد مات لكن ذكره حي، لعمري تلك خير حياتي. ما مات من يدعو له أبناؤه، يجود بالإحسان والصدقات. يا رب فاجعل برهم في جدتي أضعاف ما قد كان قبل مماتي. أوصل إليها برهم وصلاحهم، حتى تسر بهم
على العرصات. لسنا نزكي جدتي فحسيبها ربي العليم بصادق النيات. فبخل لمن قد مات لكن ذكره
حي لعمري تلك خير حياتي ما مات من يدعو له أبناؤه يجود بالإحسان والصدقات يا رب فاجعل برهم في جدتي أضعاف ما قد كان قبل مماتي أوصل إليها برهم وصلاحهم.
بخير صفاتي لسنا نزكي جدتي فحسيبها ربي العليم بصادق النيات فبخيل لمن قد مات لكن ذكره حي لعمري تلك خير حياتي ما مات من يدعو له أبناؤه يجود بالإحسان والصدقات يا رب فاجعل برهم في جدتي أضعاف ما قد كان قبل مماتي أوصل إليها برهم وصلاحهم حتى تسر بهم على العرصات. قلبي فكيف لمضغتي
صداتي دمعت عيون رسولنا وحبيبنا. لا تلومونا على الدمعات، أنتم شهود الله ذاك عزاؤنا وشهودها، والله فوق مئات. ذكر لها قد ذاع عند وفاتها،